أطلقت سفينة حربية وغواصة روسيتان 4 صواريخ من نوع كروز في البحر المتوسط على أشخاص وعتاد لتنظيم داعش قرب مدينة تدمر بحسب ما أعلنت وزارة الدفاع الروسية اليوم. الوزارة أوضحت أنه تم إطلاق 4 صواريخ مجنحة من طراز كاليبر استهدفت آليات وعناصر مسلحة لداعش قادمة من الرقة إلى تدمر. وأكدت الوزارة أن روسيا حذرت الولايات المتحدة وتركيا وإسرائيل قبل إطلاق هذه الصواريخ.